عسلامة، مرحبا بكم. donc باش نكملوا مع بعضنا ان شاء الله. راكم تشوفوا donc بدلت شوية الكتيبه، voilà، graphic design و les icônes بدلتهم، OK. donc ما عملتش حتى شيء، rien de spécial. باش نكملوا نركحوا ال content service مع بعضنا ان شاء الله. خليكم معنا بعد l'intro. donc كيما تشوفوا نمشيو مع بعضنا لل code HTML نتاعنا. donc voilà، donc نمشيو مع بعضنا لل HTML هذا، نمشيو نركحو اول حاجة حسب عنا في ال maquette. voilà، هذا ال maquette. donc ركحنا ال service هذا، ال special heading هذا، باش نركحو توا هذا. donc هذا شنو ال classe نتاعو؟ هذا ال classe نتاعو services اسمه ال classe نتاعو. voilà، خلينا نمشيو. voilà، هذا services content، OK. هذا special heading وهذا services content. donc ناخذ services content هذا donc ونبداو نريقلو فيه ب CSS. donc هذا services، OK. توا services content، OK. services على فكرة اعطيناه 60 pixels، 60 pixels، donc padding top، padding bottom، OK، باش جينا ال résultat هذايا. voilà، هذه résultat ما تطلعش services لاصقه وكل شيء، OK. padding top، padding bottom، OK. باهي، توا services content، ال services content هي donc كان نحلو l'accolade نتاعنا ونقولوا لها display grid، OK، display grid. باهي، ونمشيو ونقولوا له grid template column، grid template columns. donc نعطيوه repeat، donc نقولوا له auto-fill، auto-fill، auto-fill. قريناها علاش auto-fill وكل شيء. donc هذه auto-fill و la valeur، la deuxième valeur، la fonction min max نتاع donc اقل حاجة 300 pixels على الموبايل واكثر حاجة donc ياخذ 1 fraction، OK. السطر هذا رانا قارينه، امورنا واضحة. باهي، كان نعملو enregistrer توا ونمشيو مع بعضنا نشوفوا الدنيا كيفاش ولات. هاكم تشوفوا الدنيا كيفاش ولات، OK. باهي، OK. توا شنو احنا عندنا تصويره كبيرة، donc خلينا نمشيو نصغروا في التصويره نتاعنا هنا، خلينا باش ما عادش تقلقنا، OK. donc point contrôle V، services content، donc ومن بعد col، ومن بعد image، ومن بعد img، OK، بعد img. donc نحلو ونقولوا له width، OK، width 250 pixels. donc contrôle S، enregistrer. هاكا ولات l'image مريقله وامورها واضحة. باهي، توا شنو عندنا؟ توا نجيو لل contenu هذا، ال contenu هذا اللي هو توا بال grid، système grid، OK. donc قد ما نكبر بطبيعته هو responsive بال grid، OK، هذه حاجة نعرفوها. قد ما نكبر قد ما يولي معناه يمشي مع l'écran، مع ال screen نتاعي. باهي، خلينا تو هذا في كل service، OK، نمشيو لكل service نعملو كل service display flex باش يجي l'icône تجي بجنب ال texte هذا. ما هو هذا ال graphic design وال paragraphe هذا كلهم في classe texte، OK، وهذه وحدها. donc كي نعملو display flex لهذا الكل يجيو بجنب بعضهم، OK. نمشيو donc عندنا ال col هذايا، voilà، عندنا ال col، contrôle C. donc نجيو تحت من هنا نعملو OK col، donc serv، OK. خلينا نثبتو serv ولا لا. ال col serv، OK، serv ومن بعد texte، OK. donc خلينا نعطيو لل serv، نحن لل serv نعطيوها display flex. donc serv نعملو هكا ونقولو له display flex، OK، display flex. نعملو enregistrer ونمشيو نشوفو الدنيا كيفاش ولات، OK. باهي، شنو عندنا تو؟ هكا ولات بجنبها وكل شيء. باش عندنا في وسط ال texte هذايا، في وسط la classe texte هذايا ال margin، OK، ال margin. باهي، ال margin نتاع ال H3 هذايا باش نحيوه، OK. donc نمشيو نعملو هكايا، donc نعاودو نعملو voilà contrôle V، OK. donc ونقولو له توا في وسط la classe texte، OK. هاكم تشوفوا عندنا une classe texte ها هو serv texte، هذا ال classe اللي فيه ال H3 وال P، OK. نمشي لل H3، OK، في وسط ال H، donc ال H3، voilà. ونقولوا margin zéro، OK، zéro. Donc contrôle S، هاكم تشوفوا كيفاش ولات الدنيا، OK. باهي، شنو بقانا تو؟ بقانا باش نعملوا l'espace entre ال i وال H3 هذا، OK. Donc نمشي لل i، OK، نعمل هكا، ال i على خاطرها في وسط serve. Donc contrôle C. Donc نمشي لل i نتاعنا، OK، l'icône نتاعنا، ونقول لها flex basis، flex basis باش نزيد في، donc نعطيها 60 pixels، OK. شنو تعمل هذه ال flex basis؟ Voilà، flex basis، كان نجي انا لهنا نعمل inspect element، OK، donc يجي هنا ال flex basis يكبر في l'espace نتاع l'icône. Donc نعمل هكا، voilà، نعمل هكا، هايك ال flex basis، OK، يكبر في المساحه نتاع l'icône. علاش؟ باش كي نمشي انا لل serve نتاعي، OK، ونقول له gap، OK، باش نعطي un gap فيه 20 pixels، OK، نعمل contrôle S، تمشي الامور مريقله، هاكا يبعد 20 pixels على خوه، وهاكم aligné وكل شيء امور واضحه. به، شنو بقى توا سيدي؟ نمشيو لك ال template نتاعنا. شنو بقى؟ بقى هذا توا. هذا شنو امور ال H3 هذا؟ Voilà، work sans extra bold، extra bold. Donc نحن عندنا ال H3 هذا، H3 نحينا له ال margin، donc نقولوا له ال font weight نتاعو، font weight نتاعو 800، OK، 800. Donc extra bold هو 800، OK. هذا ال font weight نتاعو. نعملو refresh، OK، voilà، هذا ال font weight. باش شنو عندنا اخر؟ عندنا ال texte هذا. هذا ال texte donc لونه ماهوش black. Donc كان تشوفوا في ال Photoshop، في الماكيت، لونه ماهوش black، OK. Donc كان ننزلوا عليه هكا، donc ال Work Sans Regular هو donc ال font weight نتاعو 400 400، OK. Donc نرجع للكود نتاعنا، donc ونمشي في عوض ال H3 نمشي لل P. Donc نعمل contrôle C، نعمل contrôle V، ونحل l'accolade نتاعنا، ونجي لهذا H3 نردها P، OK. ونجي هنا نقول له الساعة اول حاجة color، نعطيه color donc 777، OK. و donc نقول له ال font weight اللي هو regular يعطينا 400 قلنا، OK، في ال Work Sans، donc font weight 400، OK. Donc نعمل enregistrer ونمشي نشوف résultat نتاعنا. Donc وين ال résultat؟ هيا، voilà، هذا donc هاي ولا 400. نعطيه شويه line height، OK، نعطيه شويه line height، voilà، line height، line height، OK، نعطيه 1.6، ça va، 1.6. نمشي، voilà، باهي، 1.6 باهي. Donc نعمل هكايا ونرجع 1.6، ماهوش خايب. باهي، توا امورنا واضحه. نمشي لك توا les icônes نتاعي، OK، ونكبرهم شويه خاطر les icônes هنا كبار شويه، OK. Donc عندنا احنا هنا في les icônes، احنا هنا حاطينهم كل شيء، نعطيوه donc font size، ال font size تاع l'icône، OK، font size خلينا نعطيوه 25 pixels، OK. Donc 25 pixels، voilà، هذه les icônes اعطيناهم 25 pixels. توا شنو تبقى؟ تبقى la couleur، OK، couleur نتاع les لا عاد احنا عندنا ال main color، OK، عندنا ال main color. Donc نجي هنا نقول له color، نسيت اللي احنا عندنا ال main color. Donc var، la fonction var، نقولوا main color، OK، color، voilà. نعمل contrôle S ونعاود نرجع، voilà، جاونا les icônes نتاعنا، امورهم واضحه. به، توا شنو بقى؟ مشكم تلاحظوا في هذه وهذه لاصقين لبعضهم ياسر. Donc نحن هذا مش اسمه services content، كان نعطيه شويه padding، OK، نعطيه شويه padding، ما فما حتى مشكل. Donc نمشي لل services content نتاعنا ونعطيه شويه padding، donc display grid وكذا. Donc نزيدو un padding، OK، padding، donc خليه نعطيه 50 pixels، OK، على الكل. Donc هاكا voilà، شوية padding مريقل، امورنا واضحه. باهي، شنو تبقى لنا تو؟ تبقى لنا في ال phone. OK، خلينا نريقلو ال phone، ما ننساوش ال phone خاطر ال phone هو اللي بيه الفايده. donc toggle phone هذايا و 100%. donc هكا ما يمشيش هكا. باهي، شنو نعملو في ال phone؟ في نمشي لل media query نتاعي نتاع ال phone. OK، نجي لل media query نتاع ال phone نتاعي اللي هي هذه، donc small screen هذه. donc نعمل copier، نعاود نرجع لوطا. OK، نجي نعمل coller. OK، coller، ونجي هنا نقولو حطيش 767. باهي، نحي علينا ال container هذا. donc شنو باش نعمل انا؟ باش نجيب هذوما في الوسط. donc هذو باش نجيبهم في الوسط. donc هذايا الكل باش يولي display flex نتاعو، ال flex direction نتاعو column. OK، column باش يولي. OK، باهي، اني تو نحن عندنا ال flex، عندنا ال serve flex. donc ناخذ هذايا، OK، في الموبايل ناخذه. donc نعمل هكا contrôle V ونحل تاعنا، وباش نقولو ال flex direction. OK، ال flex direction تاعنا column، flex direction تاعنا column. باهي، نمشي نشوف، نعمل enregistrer ونعاود نشوف. voilà، هذا ال design نتاع الموبايل ان شاء الله. باهي، تشوفوا كيفاش. donc باش نجيب انا l'icône نتاعي في الوسط وكل شيء باش نوسطو هوني. OK، في ال classe text وال icône وكل شيء. باهي، نجي لهنا لل serve هذايا، حنحط لها ال flex direction نتاعها column كالعاده. باهي، ونجي لل text، OK، لل H3 تحديدا، ال H3. خليني نعمل copie هذا. donc هذا في الموبايل، voilà ال H3. نجي نعملو donc ال text align center، center. voilà، نعمل enregistrer. هذا ال H3 نتاعنا جاي في الوسط. OK، باهي، ونجي لل paragraphe كيف كيف، نحط له text align center. انا بالكشي علاش ما نحطش على ال text الكل؟ donc هكا، voilà، هكاك على ال text الكل يتوسط ال H3 وال paragraphe. باهي، توا شو بقانا؟ بقانا l'icône. OK، نمشيو نجيبو l'icône. donc في وسط ال serve، OK، عندنا ال icône هذايا راهو في الموبايل، وهذه راهي max width ماهيش min width. OK، donc هذه serve i، donc icône نتاعنا شنو نقولوا لها؟ نقولوا لها text align center. OK، ولا justify content center. voilà، هذا اللي في الموبايل. OK، باهي، اعطينا احنا هنا فما un margin، فما حاجة هكا في ال flex basis. OK، ال flex basis نقصوا منه. OK، donc خلينا نرجعوا لهنا في الموبايل، ال flex basis نقصوا منه يعني. donc باش نقولوا له هنا ال flex basis، OK، flex basis 20 pixels par exemple. OK، donc هكا، voilà، هكا impeccable، هكا ça va. donc هذا في الموبايل امورنا واضحه. donc نحيو ال toggle device هذايا ونمشيو للويب نتاعنا. الويب نتاعنا اموره واضحة كيف كيف. توا شنو مازال لنا؟ مازال لنا ال colonne هذه، ال colonne هذه اللي هي l'image. donc هذا ال service content.col.img، img يعطينا ال width نتاعها وكل شيء. Donc نجيو نعملو هذا partie هذيا. OK، هذه partie هذيا اللي هي donc باش ناخذ la couleur نتاعها اللي هي un élément before. OK، un élément before. باهي، نجي before على classe image مش على ال img بيدها. OK، donc نعمل contrôle C، contrôle V، before، voilà before، ونحل accolade، voilà before هكاكا، ونجي نقولو ال content، voilà، فارغ كالعادة، point virgule، نعطيه ال width، ال width 100 pixels. OK، par exemple ال height 100%، ال height 100%. OK، باهي، ال height 100% على حسب انا واحد. donc باش نجي لهنا لل classe image هذايا، donc classe image وحده، باش نقولو position relative. OK. Position relative باش نعطي position absolute. OK، donc نعمل contrôle V، جي نحل، نقولو ال position relative. Relative باش ياخذو هو ال parent نتاعو. Donc كي نجي لهنا لل before هذيا ونقولو position absolute، donc ونعطيه ال height نتاعو 100% عطيتو ال width نتاعو، donc ونعطيه ال background color نتاعو اللي هو donc ناخذوه من ال pipette هوني، la pipette نجيبو، donc copier coller copier، donc نعاودو نرجعو background color coller. باهي، نمشيو نشوفو الامور نتاعنا وين مشات. Donc نمشيو هكا، voilà، هذه جات. Donc نقولوا لها right zéro، right zéro، donc right zéro، ونقولوا له donc ال width، ال height par exemple، سامحوني، ال height ماهوش هو بيدو. Donc ال height باش يزيد هكا كيما لهنا ال height باش يزيد. Donc نمشيو لل height ونعطيوه la fonction calc. OK، la fonction calc، calc، voilà، اللي هي 100% plus، donc plus نزيدوها par exemple 100 pixels. OK، 100 pixels، voilà، زدناها 100 pixels وال width 100 pixels. OK، وكل شيء. Donc نعملو enregistrer، نمشيو نشوفوا ال résultat نتاعنا هيك 100 pixels. باهي، ال top تو احنا عندنا 100 زايد. ال top معناها نطلعوها moins 50 باش تجي في الوسط، moins 6، امورها واضحه. باهي، اعطينا نطلعو ال top، نعملو top moins 50، top moins 50، top moins 50 pixels. Donc enregistrer، نعاودو نرجعو، voilà، top moins 50. نعطيوها شويه z-index. OK، نعطيو z-index moins un باش تظهر لنا مليح. Donc z-index نعطيوها moins un باش تمشي ورا التصويرة. Voilà، هي ورا التصويرة. هذه زيدها في ال width. OK، 62 pixels، voilà. ال right نعطيها شوية 10، 25 pixels. ال right نعطيها 25 pixels ونجي لل image نتاعنا. Donc هذيا la classe image نتاعنا. Donc هذه ونعطيها un padding. OK، نعطيها شويه padding باش تبعد على اختها، donc على ال classe الاخر. Donc نجي لهنا، اعطينا هنا 25 pixels. OK، 25 pixels ال right، ونجي لل classe image نتاعنا. OK، ال image هذه نعطيها un padding de 15 pixels par exemple. OK، donc نعاود نرجع ونشوف، voilà، جاتنا un padding، امورنا واضحه، امورنا على العال. باهي، شنو ناقص؟ ناقص توا كي نعملو هكايا تجينا هذه هكايا، معني مش حلو، حتى في الموبايل مش حلو. Donc نحيوها جمله. OK، à partir ال grand screen. OK، à partir من ال grand screen نحيوها هذه. OK، ما عادش تظهر جمله. Donc نمشيو لل media query نتاعنا، نعملو لها un media query، نحطوها media query هنا، voilà. نعملو at media. OK، نقولوا له max width، max width. OK، max width نعطيوها 1199 pixels. OK، ونجيو لل classe image نتاعنا. Donc ما نشدوهاش من l'image، نعطيوها un autre classe، نقولوا له par exemple image content، image، خاطر باش تشدها في نفس ال classe image باش تعمل confusion. Content. OK، donc contrôle C، نعاود نرجع نمشي لل CSS نتاعنا. Donc نقولو هنا ال image content ونزيدها هنا، donc هكا col. باهي، contrôle C، عاود نجي لهنا، contrôle V، نزيد point ال classe نتاعنا، نمشي نحل l'accolade نتاعنا ونقولو بعد 1199 donc يمشي، donc قبل 1199 لا. Donc باش نقولو display. ما يمشيش؟ Display none. OK، باهي، نعمل enregistrer هنا، نمشي لل index، نعمل enregistrer خاطر زدت classe. Donc نعاود نرجع لهنا، voilà، لهنا يمشي. Donc نصغر، ترى صغر تنحى. OK، نصغر تنحى، نزيد نصغر، مشينا، امورنا واضحه. Donc هاكم تشوفوا le résultat قدامكم. حتى كان طويل شويه الفيديو موش مشكل، المهم عنا un bon résultat. كنتوا استفدتوا معنا برشا، donc خليكم معنا في les vidéos الجايين باش les créations des autres sections، كل شيء. خليكم معنا، à la prochaine.